Eu já faço de tudo. Hello. Exit. You want to go inside or want to go outside? ارفع ايدك كده يا باشا. طيب ماشي، ارفع ايدك كده في الكوت لورا. ارفع ايدك فوق. امسك كده يا فندم، بابي واقف زي ما انا واقف، بعمل كده دي زي ما انا واقف كده. شمال شمال يا فندم. دور عند ابو الهول يلا. اكيد كده لبره شويه، لبره هنا. ايوه لا خليها كده مسؤول. لا كده ايوه مسؤول كده ايوه.
I want to give the money back pocket. Okay.